هنا. ما كاين حتى شي حاجة اهم من الماء، ولكن شحال هو العمر ديال الماء في الارض؟ وواحد الحاجة اخرى، حنا عارفين ان الشمس اقدم من الارض، غير هو واش فراسك ان الماء اقدم من الشمس اللي بنفسها اقدم من الارض؟ كيفاش؟ سبق معك هذيك live. الكون بصفة عامة كان كيتواجد فيه الماء قبل ما تكون الشمس، وكان الماء بالضبط كيتواجد في السديم اللي هو منين تكونت الشمس، واللي كتعتبر انه كان موجود قبل ما يتواجد النظام الشمسي بنفسه، يعني قبل من دابا باكثر من مليون سنه. والسديم بالمناسبة هو واحد الغبار اللي كيتكون من الهيدروجين والهيليوم ومنتشر في الكون كامل، واللي كيتكون مباشرة من بعد انفجار النجوم. والعديد من الدراسات اللي دارت مؤخرا اكدت ان النصف ديال الكمية ديال الماء الموجود دابا اللي كنغسلوا به وكنشربوا به كانت موجودة قبل ما تواجد الشمس. والسبب علاش هذا الماء ما عندوش شي طعم زوين هو بسبب انه كيتكون من ذرات الاكسجين والهيدروجين اللي ما فيهاش مواد دائبه اللي تقدر تحفز براعم التذوق. في نفس الوقت العلب او القنينات اللي كيأثروا على الطعم ديال الماء، وايضا لانه قديم بملايين السنين، يعني تقدر تقول ان الماء.